سر يا قلم فوق الطلاح وعجلي قبلا أكفكف لا عيون دموعها من شوفتي رايات خمسا تعتلي فوق النشام اللي لفت بجموعها تسمع حداهم كالذياب الصايلي لو تجتمع كل البشر متروعها ذول الهياصر عزوتي ذولي هلي ذول المناجل حاصدات زروعها أهل الجبل أصل الفخر والمرجلي حريبهم ذايق مرارة ذوعها عفيا ربوعي كالمزون الهاطلي ثوع الدخنها كان بدو قوعها سوق المنايا نفتحه ونهلهلي الموت قط وللرمس مرجوعها ولا نرتضي ضيما علينا يحلحلي ولنطيق عيشة في أمان خنوعها يا من بغيت البوق هاها تمهلي وفطن قبل يصعب عليك رجوعها حذراك تقرب دارنا والمنزلي واحذر تبادي بردي ربوعها غير المذلي ما هقيت تحصلي هذا السلم راسك وباقي ضلوعها رحنا الشدب باريس وأزمير أسألي ينبوك عن شمس قوي سطوعها بقعة ثاوية مسعدي والمجدلي صربة حضر أل الليوث طوعها والفي على عرنا وقلعة جندلي هيل الحمية ساسها وفروعها والشوفي اللي لا عدوه يذهلي ودير العشاير عاليات جوعها وبالأشرفي دمهم يغلي غلي يسقوك من دم الحمر منقوعها وهاجر مان العداها معضلي خصما لهم يوم الحرب ملذوعها خيل التضامن بالمعامع تصهلي دير العليلة يا شفات بزوعها يا لابة السماق هبي واشعلي كارا لك كسب العدا بخضوعها والأزرق اللي لو نرانا تصطلي عده بروق ضاويات شلوعها هذه ديار العز بيرقها علي بيماننا نهف الطنك بنوعها بهمة الله وبيرق الخمس العلي نبقى الكرامي ريحها مع ضوعها نحمي حمانا والحقوق نحصلي وتبقى شمسنا زاهية بسطوعها